ذنب يغفر مطلقا ما كان بينك وبين الله، وذنب لا يترك ما كان بينك وبين العباد، وذنب لا يغفر هو الشرك. يغفر مطلقا، يغفر اشتراطا، لا يغفر مطلقا. ذنب يغفر ما كان بينك وبين الله. العبادات كل علاقة مباشرة مع الله، الصلحة بلمحة ودمعتين وركعتين والساعة 2 بالليل بصير توبة نصوح، إلا أنه الذنب المتعلق بالعباد. فجاء رجل إلى النبي الكريم، يعني النبي الكريم من عادته أن يزور الأصحاب المتوفين قبل دفنهم، فدخل لبيت الصحابي اسمه أبو السائب، سمع امرأة تقول: هنيئا لك أبا السائب، لقد أكرمك الله. النبي وحده أقواله سنة، أفعاله سنة، إقراره صمته سنة، صفاته سنة، فلو سكت النبي لكان كلامها صحيحا. أم ألا: ومن أدراك أن الله أكرمه، قولي بدل ذلك أرجو الله أن يكرمه، بدل أكرمك فعل ماضي قطعي الدلالة والثبوت، أرجو الله أن يكرمك. ألا وأنا نبي مرسل لا أدري ما يفعل بي ولا بكم. يا الله. ليس من شأن البشر وفيهم سيد البشر أن يحكموا على إنسان بمصيره إلا بوحي من الله عند الأنبياء. واضحة تمام سيدي؟ نعم. النقطة الدقيقة، لما النبي الكريم دعي إلى الصلاة على إنسان سأل: أعليه دين من صحابته؟ قالوا: نعم. قال: صلوا على صاحبكم. ما صلى عليه. فقام رجل مخلص، أخ كريم لهذا الصحابي الجليل الذي توفي، قال له: علي دينه. فالنبي صلى عليه في دار ضامن، في إنسان ضمن الدين، فصلى عليه. فلما انتهى من صلاته سأله في اليوم التالي: أأديت الدين؟ قال: لا. سأله في اليوم الثالث: أديت الدين؟ قال: لا. في اليوم الرابع قال: أديت الدين؟ قال: نعم. قال: الآن ابترد جلده. لذلك حقوق العباد مبنية على المشاححة، بينما حقوق الله مبنية على المسامحة. يعني للتقريب، عندك سفرة مهمة إلى العقبة مثلا، وفي قطار، هذا افتراضي المثل، وفي درجة أولى نعم، ودرجة ثانية ودرجة ثالثة. أنت قطعت درجة أولى وأخطأت وركبت حافلة بالدرجة الثالثة، هي غلطة، لكن القطار سيصل إلى الوجهة المطلوبة والمبلغ جاهز. نعم. أو أنه أنت جلست بعكس اتجاه القطار، شعرت بدوار، هي غلطة ثانية، لكن ستصل للوجهة. والغلطة الثالثة اخترت هالعربة فيها شباب عندهم رعونة وعندهم مزاح رخيص، كمان غلطة ثالثة. الغلطات الثلاثة كلها لا تقدم ولا تؤخر عند الهدف. صحيح. أما أكبر غلطة تطلع من عمان للشام والمبلغك بالعقبة، أخذت طريق آخر، هذا الشرك. فذنب لا يغفر ذنب يغفر ما كان بينك وبين الله، والصلح بلمحة، والتواب يحبه الله. وذنب لا يترك ما كان بينك وبين العباد، لا يغفر هذا الذنب المتعلق بالعباد إلا بإحدى حالتين: بالأداء أو المسامحة، يؤدى أو يسامح. نعم. وذنب لا يغفر هو الشرك بالله.
حينما نقول لا يغفر الشرك بالله دكتور يقصد به أن تموت مشركا، أن يموت مشركا. لكن لو كان في حياته مشركا ثم قل بدل يا فأسلم. عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، أسرف، نعم. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. حتى لو كان الشرك، لو أسلم فالإسلام يجب كفر، ما قبله. شرك، نعم. مهما تكن الذنوب الفكرية العقدية نعم. والسلوكية والمصيرية، ما دام في توبة نصوح الذنب يغفر. والإسلام يعد توبة عن الشرك والإلحاد نعم. والكفر والإسلام يجب ما قبله. وإذا تاب العبد إلى الله توبة نصوحة، دقق، أنسى الله حافظيه الملائكة وبقاع الأرض كلها خطاياه وذنوبه. سبحان الله، ما أوسع رحمة الله. نعم. إذا دكتور الذنوب ثلاثة: ذنب بينك وبين الله، هذا يحتاج إلى توبة. هل لنا أن نتعرف على شروط هذه التوبة دكتور حتى تقبل؟ التوبة 3 شروط لها. الندم على ما مضى. طيب اسمح لي دكتور، كيف يكون الندم؟ يعني واحد لم يكن يصلي، لعب بالقمار وخسر كل شيء، ندمان على غلطه، عنده بيت وسيارة وعنده معمل كله باعه وقامر فيه، خسر كل أمواله، رجع للصفر، ندم، عصى الله ودفع الثمن. نعم. هذا الندم أحد أركان التوبة الصحيحة. الشرط الثاني الإقلاع عن الذنب فورا، إقلاع كلي، ما في نص نص، ما في أبيض وأسود، يا أبيض يا أسود، إقلاع كلي. نعم. والشرط الثالث أن يعقد العزم على ألا يعود إليه مرة ثانية. فإن عاد في توبة ثانية. يعني إذا دكتور التوبة الإنسان يندم على ما فات، يوقفه ويترك طريقه ويعزم بنية صادقة ألا يعود إليه. إن كان بصدقه وزلت قدمه وقع مرة ثانية، بدنا نتوب مرة ثانية. نعم. وثالثة ورابعة حتى نموت. أما إذا لم يكن عازما العقد بشكل كامل أن يتوب يعني، وكان ينتظر فرصة أخرى لذنوب أخرى، هنا في خلل في التوبة. الله ثواب، صيغة مبالغة، مو تائب، تواب. طيب إلى متى دكتور يغفر الله لو أنا أذنبت فتبت وعدت إلى نفس الذنب دكتور؟ إلى أن ينقضي أجله، لا حدود للتوبة. إذا قامت الساعة ما بقى في شيء، لا في قارات ولا في بلاد، وفي يد أحدكم فسيلة فليغرسها. هذا توجيه رباني عميق جدا. سبحان الله. اعمل حالك أنت، وظف نفسك بالبناء ولو انتهى الأجل. سبحان الله. طيب هذا الذنب الأول دكتور، ألا وهو بين العبد وبين ربه، وبالتوبة يمحى هذا الذنب. نعم. النوع الثاني من الذنوب التي ذكرها دكتور بين العباد بعضهم البعض في أداء الحقوق، هل هي بذات هذه الشروط أم هنالك أكثر؟ شرطين: الأداء أو المسامحة فقط. عليه دين، قالوا نعم، قال صلوا على صاحبكم. نعم. إجا شخص علي دينه، صلى عليه. صلى الله عليه وسلم. إذا دكتور حينما أخذ حق أحد من الناس وأنكره، أنا علي شروط التوبة الثلاثة: أن نعم. أندم وأن أتوقف وأن أعزم، ويضاف حتى لها في حالة دقيقة شوي قد يأتي هذا السؤال، أنه واحد سافر إلى العقبة مثلا واشترى حاجة غالية جدا، وكان مشغول البائع ما دفع ثمنها، وطلع على عمان. بعد ما تاب لله بعد 5 سنة، سمع كم درس علم، أم خاف من الله، تاب، رجع لقى الشارع كله مهدوم، وسأل عنه ما في عنه أي خبر، لا في خبر عنه ولا في معه عنوان بيته، والمحل أصبح شارع مفتوح. بيدفع المبلغ صدقة تسجل يوم القيامة لحساب الدائم. سبحان الله. هذا حل. طب حتى نستوضحها دكتور، إذا كان حدا من الأشخاص بده مبلغ من المال مني، النقطة الأولى علي أن أعود إليه، إما يسامحني أو أؤديه إليه. إن سعيت ولم أجد له طريقا ولا عنوانا، وأخذت بالأسباب كاملة ومع ذلك لم أجد له طريقا، أتصدق بنفس المبلغ وأقول يا ربي عنه على هذه بتلك. أنا أخ من حلب، هي قصة برويها مثل الموعظة. نعم. يبدو أنه وصل للشام والتقى معي، قال لي أنا موظف وآكل رشاوى لحتى موت. لا حول ولا قوة. يعني شيء 20 سنة عم يقبض رشاوى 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 رشاوى، وأنا لا أتبت، يعني ما بعرف من مين أخذ رشوة. ليس من شخص واحد، من آلاف. نعم. أنا والله فكرت له الموضوع هيك، قلت له هني لبكرة، هيك خطر ببالي مشروع، إنه هذا الدولة مكلفة
رسميا بدعم الجمعيات الخيرية. جمعية خيرية مرخصة في حساب دقيق، في واردات، في أنفاقات. ما دام الدولة مكلفة بالعناية بالجمعيات الخيرية، وهو هالمبلغ ما معروف لمين، أنا اقترحت عليه اقتراح، والمجتهد له أجر إذا أصاب، له أجر إذا أخطأ، وله أجر إذا أصاب. إن دفعنا هالمبالغ اللي هي مترتبة عليه مجموع الرشاوى إلى جمعية خيرية كأنه أدى الذي عليه، لأنه هذا له حق عام عند آلاف الناس. لكن والدولة مكلفة بدعم هالجمعيات. نعم. فلما قدموا هالمبلغ هو كان أخذه من حساب الدولة. نعم. كرشوة. نعم. واضحة تماما. الله يفتح عليكم دكتور. يعني الإنسان كل شيء له حل إلا واحد يموت كافر، والعياذ بالله، يموت عاصي وغير تائب. إذا قلنا دكتور ذنب بينه وبين الله بالتوبة بشروطها الثلاث: الندم والتوقف والعزم ألا يعود إليه، والتوبة بينه وبين حقوق الناس بالأداء والمسامحة، الأداء أو المسامحة، وبينه وبين ذنب لا يغفر هو الشرك بالله، وتوبته الوحيدة الإسلام، فالإسلام يجب ما قبله. نعم. قبل أن يموت. نعم. الله يفتح عليكم يا دكتور. وأكد على النقطة التي طرحتها فضيلتك أنه لم يعطي الله الحق لأي أحد من البشر أن يطلق حكما على الناس ويقول فلان من الجنة أو من النار. هذا التعبير الأصولي تنزيل. نعم. حكم على إنسان لم يمت بعد. نعم. حي. حتى لو مات دكتور، هل يمكن لي أن أطلق أنه من الجنة أو النار؟ يعني عفوا. أكبر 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 عدو للنبي صلى الله عليه وسلم أبو جهل ابن أسلم. شو هالتوجيه؟ قال النبي الكريم: لا جاءكم عكرمة مسلما، جاءكم، فإياكم أن تسبوا أباه. يا سلام. فإن سب الميت يؤذي الحي ولا يبلغ الميت. الله أكبر. شو هالأخلاق؟ أكبر عدو أبو جهل، سبحان الله، ابن عكرمة أسلم، بلغ أصحابه: إياكم أن تسبوا أباه، فإن سب الميت يؤذي الحي ولا يبلغ الميت. الله يفتح لكم يا دكتور. سنستأذن فضيلتكم إلى فاصل قصير، ومعكم مستمعينا لنعود بعد قليل بمشيئة الله وعلى الهواء لاستقبال مشاركاتكم في موضوعنا عن مكفرات الذنوب والخطايا. فاصل ونعود بإذن الله، فابقوا بالقرب. من جديد على الهواء عبر أثير إذاعتكم حياة FM متواصلين. نرحب بفضيلة العلامة من جديد أستاذنا ودكتورنا الشيخ الدكتور محمد راتب بن أبي. حياك الله يا دكتور. بارك الله بكم ونفع بكم. تفضل يا أبو جواد، أول المشاركين معنا. أهلا وسهلا. السلام عليكم دكتور، يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. لحظات ويستمع إليك الدكتور. من وين بتتكلم معنا يا أبو جواد؟ عم بحكي معك من إحدى الدول، من الإمارات. عم بحكي معك من الإمارات. حياك الله أخي أبو جواد، أهلا وسهلا. الدكتور معك، تفضل. يعطيك العافية دكتور. تفضل، أهلا وسهلا. دكتور عزيز، أنا عندي سؤالين. السؤال الأول، أنا يعني بحكم شغلي أنا بالقطاع الطبي، يعني بنشتغل مع المرضى، ومرات بنضطر إحنا نقصر مع مريض عشان نخدم مريض ثاني، يعني بحكم مثلا ممكن تصير معك إنك ضغط شغل. لا أحيانا في كلمة ما فهمتها. أحيانا بتوظف، يعني بتستلم عدة مرضى مثلا. نعم. يعني ما بتعطي كل مريض حقه بحكم إنك تشتغل مع مرضى ثانيين، يعني مش ملحق في الوقت مثلا. أحيانا يقصر برعاية مريض لمريض آخر. نعم. في داخل المستشفى. فهذا شو ممكن يكون مثلا احنا عشان نكثر عن هذا الشيء؟ او والله يا سيدي، لانه بصراحه عندي طبيب متفوق جدا جدا بفوت لمستشفى عام، هي تقريبا يعني بمعظم الدول درجة أخيرة، يعني بلاش، لأنه قال لي: والله استمع لهالمريض باهتمام يفوق حد الخيال، بطلب تخطيط له، تخطيط لدماغه لقلبه. قال لي: أنا بحس بسعادة ما بتوصف، ما في إلى أجر منوبة، عمل مجاني، عنده 100 مريض، أما ممكن إذا اعتنى فيهم يكون أقرب إنسان إلى الله عز وجل. هؤلاء عباد الله، الله عز وجل يعني أقرب الناس إلى الله أنفعهم لعباد الله. عفوا، بالمستشفى الغالية جدا، عناية فائقة جدا، بس مدفوع ألفات مدفوع. هذا مستشفى وطني، ما في بلاش كله. فيمكن ما حدا بيسأل المريض شو عم يساوي، يمكن بيعطوه قطرة عنده ألم برجله، الله وكيلك، يعني موضوع هكذا. أما هذا يوقف معك المريض، يطلب تخطيط له، تخطيط قلب، تخطيط دماغ، يسمع له تماما. قال لي: أنا أسعد إنسان بالأرض. قال لي: الله وكيلك بحس بسعادة ما توصف. الخلق كلهم عيال الله،
وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. هذا الفقير ما معه لا واسطة ولا معه كرت من إنسان ولا معه مبلغ مال، هذا مقهور، هذا يائس من الحياة، أنت بتنعشه دينيا. دكتورنا، لو كان عدد المرضى أكثر من قدرته كطبيب على الاهتمام الكامل بكل واحد فيهم ماذا يفعل؟ هون بقى بدها حكمة هي. إذا كان ما في غيره إطلاقا، إذا أخذ هيك فكرة عن كل واحد سريعة وبعدين درسها على انفراد وعامله معاملة حسب مرضه أقوى. نعم نعم. إن شاء الله يكون الجواب وصلك أبو جواد. سؤال آخر بعد إذنك تسمح لي، آخر سؤال بعد. تفضل. في أنا وزوجتي إلنا حق على دكتورة في الأردن يعني. نعم. والدكتورة سمعنا من جديد إنها ابتلت في مرض خبيث. إيه. لا أخفيك، إحنا لما سمعنا الخبر يعني ما يعني مش قادر أوصل لك الوضع اللي صار معنا، بس إحنا مش مسامحينها يعني. وصلنا لها فكرة إنه إحنا مش مسامحينك، وما زلنا ندعي عليها إذا كنا إن يعني حق عليها. فدكتوري سؤالي يعني إلي حق عليها أنا، وهي مش راضية تعترف بالحق. هل أنا يحق لي إني أدعي عليها؟ والله يا سيدي، الكمال مش قادر أنسى الحق من 7 الكمال أن تعفو عنها وأن تدعها إلى الله عز وجل، هذا الكمال. في عنا حقوق وعنا كمال. الكمال أن تعفو عنها. الله عز وجل قال فمن عفا دقق وأصلح، يعني هو إذا عفى عنا بقربها لله. هي مرتكبة أخطاء كثيرة لأنه نحن سامحناك، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. أنا أعرف شخص تزوج امرأة بالشهر الخامس، حملها في الشهر التاسع. في أوضح من هيك؟ منتهية العملية. نعم. قال لي بإمكاني طلقها أو أفضحها أو أذكر سبب طلاقي إله، والشرع معي والقانون معي وأهلها معي. حبيت أحملها على التوبة. أخذ المولود اللي مولود بالشهر التاسع وزواجه بها من الشهر الخامس، أخذ المولود ودخل على جامع الورد بحي سنجقدار بالشام، وضعه وراء الباب. بعد ما نوى الإمام الفرض ما حدا شافه، حطه وراء الباب والتحق بالمصلي. الصلاة بتطول بالفجر، في كل ركعة في صفحة. انتهت الصلاة، بكي المولود، تحلق الناس حوله وتأخر حتى أيقن أن كل من صلى رأى هذا اللقيط. أما تدخل هو، قال خير شوفي، قال له في لقيط. شو الحكي؟ قال له تعال شوفه. طلع هيك، قال لا حول الله، أعطوني إياه. أخذوا أمام أهل الحي على أنه لقيط ورده إلى أمه. الرواية هكذا، والراوي مفتي. هذا الشخص رأى النبي الكريم، لا، إمام المسجد رأى النبي الكريم، قال له قل لصاحبك إنه قريب من الله، يعني بلغ سلامي من الله عز وجل. الستر سيدي عمل عظيم جدا. أنت لما سترته أنعشته وأحييته. طيب إذا دكتور، أنا أفهم من فضيلتكم بأنه أبو جواد وزوجته لهم حقوق مؤكدة على طبيبة أخرى. الآن الكمال وهو الفضل والمعاملة الأمثل أن يعفو عنها والعوض من الله. نعم. إذا لم يرد أن يصل هذا الكمال، إذا أراد أن يدعو عليها ما في عليه شيء، ليس بآثم. لا يعني يحق له أن يدعو عليها أبدا، حقه لأنه في حق. إذا هذا هو الحق، لكن الفضل والعدل أن يسمو أرقى. فيعفو والعوض من الله. لكن إن دعا عليها لا غبار. لكن أحيانا في حالات أخرى، فمن عفا وأيقن أن عفوك عنه يصلحه فأجره على الله. نعم. ساعتها الله بيتولى المكافأة. دكتور اسمح لي، أنه هاي الفكرة بدها توسع وتفصيل، ناخذ الاتصالات ونعود لها. متى أعفو ومتى لا أعفو من الناحية الشرعية الله يجزيك أهميتها، بس ناخذ اتصالات ونعود بشكل كامل لحضرتكم للتفصل فيها. أبو عمر باتصال جديد، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يعافي عمرك ويسعدك. تفضل يا أبو عمر. الله يسلمك يا رب. أنا عندي سؤالين والله، بس عندي كلمة هيك حاب أحكيها قبل ما أحكي السؤالين، إذا سمحتوا لي بإجازة إن شاء الله. تفضل. هلا إحنا كشعب أردن يعني محظوظين كثير، وحتى مستمعين حياة أف وحتى قناة حياة أف محظوظين بوجود أسماء عظيمة، يعني الحمد لله اللي قادرين يوصلوا لنا إياها بوزن الدكتور والدكتور زغلول النجار يعني. فهاي كلمة حبيت إني أحكيها، وعندي سؤالين والله. الله يكرمك. تفضل. هلا السؤال الأول هو بجوز بصلب موضوع الحلقة، اللي هو الشخص اللي أذنب في حق والده المتوفى.
في حياته طبعا. هلا كيف ممكن يكفر عن هذا الذنب بطريقه او باخرى؟ نعم. هذا السؤال الاول. والسؤال الثاني بجوز بعيد عن موضوع الحلقه، ولكن انا بحثت فيه كثير وصلت لاجابه واضحه. تفضل الدكتور وضح لنا اياها، اللي هو هل احنا بنقدر نعتبر القاعده الشرعيه اذا ما ورد بالنص القراني او النص اللي اجى من سيدنا محمد في الاحاديث، اذا ما ورد النفي، يعني مثلا على سبيل المثال عشان توصل الفكره، الرسول عليه الصلاه والسلام قال خير متاع الدنيا الزوجه الصالحه، وانتهى الحديث عندنا معنى الحديث. هل العكس صحيح في هذه الحاله او يجوز انه نحكي العكس صحيح؟ طيب الفكرة واضحة تماما. بارك الله فيك أبو عمر، شكرا لك. لنستمع إلى أبو طه. تفضل يا أبو طه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم العافية. الله يعفو عمرك يا رب. والله أنا أدعي لكم ظهر الغيب إن شاء الله. الله يكرمك يا رب. دكتور، في لي صديق بصراحة يعني من فترة بسيطة جدا، يعني بعون الله عز وجل أخذت في إيده حتى أنه التزم الحمد لله، ولكنه يعني كان من آكلين الربا والنصب والخمر والزنا إلى آخره، صدقا كل شيء تمام. نعم. فأنا يعني شغلة واحدة اللي قدرت إني يعني شوي إني أجتهد فيها بناء على يعني مش مني اجتهاد مني، لأنه مش من أهل العلم أنا، اللي هي موضوع حقوق الناس في المال، النصب اللي نصب على الناس وهو ما بيعرفهم. فأنا اجتهدت، قلت له لو كل جمعة، يعني هو رجل متعثر ماليا، لو كل جمعة قدرت إنه لما تدخل صلاة الجمعة تحط دينار واحد وبنية إنه عن الناس اللي أخذت منهم، فممكن إنه رب العالمين الله عز وجل إنه يغفر لك. أما الأمور الثانية يا ريت إنه نستمع من فضيلتك يا دكتور، وبس هذا السؤال. والله بارك الله فيك يا أبو طه، شكرا لك. شيخنا الكريم، نبدأ من حيث انتهينا بالمتصل الأخير. أبو طه، إنسان دكتور كان ولا حول ولا قوة إلا بالله يقع في الكبائر كشرب الخمر وأكل حقوق الناس وما شابه، اليوم تاب. سؤال من شقين دكتور، ما هو كفارة هذه الذنوب كشرب الخمر وكذا؟ لا قبل سيدي، ماشي بطريق عرضه 30 متر 30 متر. نعم. أنت ماشي بالنص، ما هي الصغيرة؟ المقود حرفته سنتي واحد، لكن هالسنتي لو ثبته بعد دقيقتين وربع بالوادي، على اليمين في وادي لأنه، على اليسار في وادي، وعرضه 60 متر. فالصغائر إذا ثبتت، إذا أصر الإنسان عليها انقلبت إلى كبائر. نعم. أما الكبائر إذا تاب العبد منها انقلبت إلى صغائر. فالحديث الشريف: لا صغير مع الإصرار ولا كبير مع الاستغفار. الله يفتح عليك. أنت حرفته سنتي وثبته، المعصية الصغيرة حجبتك عن الله. فإذا هذه الكبائر يعني أنت قطعت التيار ميلي واحد كله وقف، لا ثلاجة ولا مكيف ولا سريات، ما بقى في شيء بالبيت. السنتي مثل المتر، الكهرباء انقطعت. نعم. إذا شيخنا هذه الكبائر تحتاج توبة نصوح. نعم. وحضرتك وضحت التوبة في بداية. قل يا عبادي الذين أسرفوا، يعني ما خلى معصية ما سواها. نعم. من كل النواحي. الشق الثاني من السؤال نكمله: لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. القنوط واليأس والسوداوية والتشاؤم تتناقض مع الإيمان. إن الله يغفر الذنوب جميعا. تمام. الشق الثاني من السؤال شيخنا الكريم: إذا كان في لناس حقوق في رقبته نصب أو أكل بالقوة عليهم هذا المال، هل يكفي أن يتصدق في كل جمعة بمبلغ من المال، ولا عليه أن لا يؤدي لهم بد من حقوقهم؟ أن تصل إليهم أو إلى ورثتهم حتى يستسمحهم أو يؤدي. اي والله. الآن في حال عدم معرفة طريقهم واستحال ذلك صدقة. يتصدق. نعم. لكن لا يبدأ بالصدقة. إذا في ورثة، الورثة أحق. عفوا شيخنا، إذا يبدأ قد تكون الابن بحاجة لبيت. نعم. وأخذ من أبوه حق 5 بيوت. نعم. آخذهم. إذا الفكرة الشرعية دكتور، أنا الخطوة الأولى أصل إليهم أو لأحفادهم، إن عجزت عن ذلك فأتصدق نعم. عنهم. نعم. طيب لو كنت أنا متعثر دكتور وكان هؤلاء لهم حقوق في رقبتي لكنني لا أملك مالا، بعمل وصية، وصية غير ملزمة لأولادي. نعم. غير ملزمة. نعم. بس لو الأولاد بيحبوا أبوهم كتير وجاهم مال وفير بيدفعون. نعم. لكن إذا ما كان معه وأراد السداد يعفو الله عنه دكتور، إذا كانت نيته صادقة. إن شاء الله. إن شاء الله. الله يفتح عليك. طيب شيخنا، سؤال أخونا أبو عمر الذي تحدث: إذا إنسان أذنب بحق والده وأغضب والده لكن والده قد مات، ماذا يفعل دكتور؟ هل بقي علي من بر والدي شيء؟ قال: أن
تصل صديقهما، وأن تبر عهدهما، وأن تصل الرحم التي لم يكن لها صلة إلا بهما. هذا الذي بقي عليك من برك لوالديك. له أصدقاء الأب، له رحم وصلته، في عليه دين، عليك دين، أو هو عليه دين أديته عنه. هذا الدكتور في حال كانت العلاقة طبيعية وأنا أصل رحم والدي بعد وفاته، ماذا إن كان دكتور أنا عققته في حياته ومات وأنا عاق له؟ قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، منها العقوق، نعم. لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. إذن التوبة نصوح أبدا. هل يفيد أيضا دكتور أن أتصدق عنه، أن نعم. أدعو له بالرحمة؟ تصل لهم. جميل. يصل شيئان، الدعاء يصل والصدقة تصل. نعم. الله يفتح عليكم على عين. الشق الثاني من السؤال أخونا أبو عمر دكتور، هل تفهم بعض النصوص بعكسها؟ وضرب مثالا: الدنيا متاع وخير متاعها الزوجة الصالحة، هل معناها أن شر ما في هذه الدنيا الزوجة غير الصالحة؟ هل لا. يفهم العكس؟ لا. في حالات امرأة نوح، نعم. وامرأة لوط، نعم. نساء نبويات. نعم. يعني بدي أقول كلمة دقيقة جدا: المرأة مستقلة في دينها عن زوجها. فرعون أكفر كفار الأرض، امرأة فرعون صديق. نعم. نوح ولوط زوجات سيئات. المقصود سيدنا في السؤال المعنى المعاكس من النصوص، هل هو دائما صحيح؟ لا، مو صحيح دائما. يعني هنا نقول الدنيا متاع وخير متاعها الزوجة الصالحة، لو عكسنا المعنى دكتور بصير إنه وشر متاع الدنيا الزوجة غير الصالحة. لا، مو شرط، قد يبتلى نبي بزوجة. نعم. لوط، يعني في أنبياء. نعم. إذا لا يشترط أن عكس النصوص لا معناه صواب. لا. كل نص نعم. بحالته الفردية. نعم. الله يفتح عليكم يا دكتور، يجزيكم عنا كل خير. سوف نقف مستمعين الأكارم نحن وإياكم مع المزيد من مشاركاتكم الهاتفية. تفضل يا أبو عبد الرحمن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذنك بس لو ترفع صوتك يا أبو عبد الرحمن، الصوت كثير منخفض. أنا مو سمعانه. نعم. طيب أخي أبو عبد الرحمن، راح أعيدك لغرفة الاتصال والتحكم على أساس بس يعني تضبط من ناحية فنية. موسى تفضل يا أخي، أهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. من خلال المحطة ومديرها المميز، وأنتم رائعين كلكم يعني. الله يكرمك يا رب. تفضل. بما فيها أنت أستاذنا الكريم اللي بتجيبوا لنا طول عمرك. الناس اللي احنا نسميهم القادة صراحة. الله يبارك يا رب. تفضل. والله يعني الدكتور محمد نوح، الدكتور محمد النابلسي، من الدكاترة اللي الله، هذا كله فضل ربنا بالنهاية، لأنه أنعم علينا، وخلينا نقول الآن هو يقيم بالأردن. الله يفتح عليك. صدقا أنا ما شفته ولا مرة، لكن صدقا لا يمكن أمرق على محطة وأسمع صوته إلا وقف تلقائي. الله يبارك فيك ويعلي قدرك. أنا صحيح من ذوي الاحتياجات الخاصة، كفيف اللي بحكي معكم، والحمد لله أموري كلها موفقة، وموظف حكومي ومتزوج وعندي أسرة كريمة والحمد والشكر له، وكمان زوجتي كفيفة، بس يعني نظرها أقوى شوي مني. والله رضاك عن الله مع هذا الذي ذكرته وسام شرف لك. والله أستاذ يعني يمكن بديش أطيل، بس دكتور أنا الحمد لله عمري 48 سنة. نعم. وأنا عشت في أرياف، في بيئة يعني في أرياف، يعني أحكي لك بالغور عشت أنا أصلا. نعم. وما كانش عندنا هذا التطور وهاي العلم لغاية اللحظة هاي 48 سنة، ما عمري يوم يعني انتهى. أنا جيت يعني الله خلقني كفيف، انتهى. هذا أمر ربي، زي ما أنت بتمشي على رجليك ومبصر وتشوف كل الدنيا قدامك، أنا الله خلقني هيك. قد يكون إنسان كفيف لكن بصير في نفسه. والله من فضل الله. والبطول والجريمة هو عمل قلب لا عمل عينين. والله من فضل الله دكتور الحمد لله. هو أنت زي ما حكيت كلمة واحدة، إني ما عمري فكرت بهذا الموضوع لسبب بسيط، إني أنا يعني الآن أي موضوع بدي إياه بعمله، لدرجة إني الحمد لله أنا قدمت مرة قبل 4-5 سنوات، يمكن تستغرب دكتور واللي بيسمعوا، على هندسة الصوت. نعم. فيها الأول في أحد الراديات في عمان عندكم هون بالأردن. ما شاء الله عنك، الله يفتح عليك. بارك الله. فأنا بدي منك توجيه للإخوان، توجيه للناس اللي خلينا نحكي ما بعرف شو، يعني أحيانا بتوقف، إحنا كمكفوفين أو معاقين بتوقف سيارة بس يطلع عليك بسحب السيارة، لأنه السيارات الحديثة صارت كلها بتمشي بدون صوت. نعم. لما بشوفك يا بنحرج يا بقدرش يوقفك أو بتضايق منك. فأنا بدي رسالة منك للناس، إنه يا أخوان يعني يكون في
حس شوية بالموضوع بحيث يراعوا كافة الإعاقات، لأنه يعني كل ما ازداد قربك من الله يزداد أدبك مع الخلق. كلما ازداد قربك من الله يزداد أدبك مع الخلق. الله يفتح عليكم يا دكتور، ما شاء الله عنك أخي موسى، الله يفتح عليك ويزيد من همتك بإذن الله. أشكرك كل الشكر. مستمعينا الأكارم، أبو عبد الرحمن معنا من جديد، تفضل. السلام عليكم أخ نديم. وعليكم السلام ورحمة الله، يا مرحبا. الله يحفظك. صوت تمام هيك؟ أهلا وسهلا 100%، تفضل. تحكي مع الشيخ محمد راتب النبي. تفضل. تفضل. الشيخ الكريم، أحبك بالله أولا. الحب متبادل، تفضل. الله يحفظك. هلا صارت معي الأيام هاي أكثر من شغلة، ببيتي بسيارتي بكذا، اجتني رزقة أنا وعائلتي والحمد لله. فابتلاء من الله والحمد لله. بدي تنصحني ايش اعمل عشان بس كيف اكف عين الناس عن بيتي، اتقرب الى الله، والحمد لله احنا ناس مؤمنين بالله والحمد لله على كل شيء صار. شكرا لسؤالك اخي ابو عبد الرحمن، تفضل دكتور. المفروض الانسان اذا الله اكرمه ببيت او باثاث او بدخل معقول او ما في داعي يطلع عليه الناس باستمرار، هي مجلبة للحسد. لكن واحد ساكن ببيت الحمد لله ولا في داعي يمدح زوجته ليل نهار قدام الناس وبحبها كتير وما شاء الله جميلة كتير. في أشياء غلط كبير، النعم الباطنة لا تذكرها، والنعم الظاهرة اذكر الحل المتوسط. يعني أنت لو فرضنا بعت مع ابنك أكلة حقها 10 دنانير والأكثرية بياخدوا أكلة بنص دينار فرضا، هذا ما بيجوز، هذا بتعمل تبايز. فأنت خليك مع الوسط بكل شيء. إذا عندك دخل كبير ممكن تسعد أهلك بهالدخل بالبيت، أما بس تعلنه في مشكلة كبيرة جدا. لكن في بعض النعم دكتور هي ظاهرة، مثلا إذا كان لديه مركبة وكانت يعني مركبة فارهة جدا لا يستطيع أن يخفيها دكتور، ما في عليه، ما عليه شيء. كيف يحمي نفسه من الحسد في مثل هذا الموقف؟ هو سيدي الحسد لا يؤثر إلا في غافل. ما دام أنت ما غفلت عن الله، ترى هذه نعمة من الله وأنت متواضع بمعاملاتك. في تواضع وفي إنفاق من مالك. ما دام في تواضع وفي إنفاق وما في كبر، ما الحسد ما بيصل إليك. هل يحصن نفسه بالأذكار دكتور، مثلا كأذكار الصباح أو الصلة بالله؟ نعم. الحاسد بيحترق إذا كان وصل لواحد له صلة بالله. سبحان الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا حسد. الاستعاذة بالله هي كل شيء. الله أعطاك مفتاح يعني فعال لدرجة مذهلة مع كل واحد حاسد. الله يفتح عليكم يا دكتور. نستأذن فضيلتكم ونستأذنكم مستمعينا إلى فاصل قصير ونعود بإذن الله. متواصلين مع فضيلة العلامة الدكتور محمد راتب نبيسي، حياكم الله شيخنا الكريم. دكتورنا، قبل الفاصل طرحت فكرة حضرتك بأنه بعض الأشخاص العفو أفضل وبعض الأشخاص ألا تعفو عنه أفضل، ما هي القاعدة؟ يعني إذا غلب على ظنك أن عفوك عنه يصلحه، نعم، ينبغي أن تعفو عنه، وعندئذ يتولى الله مكافأتك. يا سلام. يعني واحد ماشي بالطريق وقع حجر من طابق 10 وما له عامل شيء، ماشي على اليمين وماشي بسرعة عادية أقل، وفي الدليل يعني كله دليل، بس مات واحد بهالعملية هي. فإذا كان أنت عفيت عنه بتكون أنقذت إنسان. مشيت سيارة فوق طفل بعمان، أنا ما كنت بعمان، الأب عفى عن السائق بس طبعا ما مات الابن، بس صار في ردود وعمل له منسف وغدى عنده. أنا القصة بروية دائما، هي شهامة. نعم. بس هو مو قاصدة، الخطأ مو من السائق. نعم. بس القانون بجرم السائق. نعم. عرف القصة، الأب عفى عنه وأقام له وليمة. هو الشخص صديقي. نعم. وتوفى الله يرحمه. بيقول لي أنا ما بنسى الأردن بهالطريقة هي. أنا أمشي فوق طفل وبعدين اتكرم. إذا الفكرة دكتور، إذا أنا ظني أن هذا الإنسان طيب ولم يتعمد هذا الخطأ وعفو عنه يصلحه، الأولى شرعا أن أعفو عنه، وعندئذ يتولى الله
مكافأته. وإذا ظن الدكتور أنه مثلا سائق طائش وإذا عفوت طبعاً. عنه سيواصل مشواره في يتابع الطيش، ويزيد. نعم. ما بعفو عنه. فهنا لا أعفو عنه وأقاضيه لتأديبه. قضية ميزان دقيق. نعم. إذا غلب على ظني أن عفوي عنه يصلحه جميل. ويرحمه يجب أن أعفو عنه، وعندئذ يتولى الله مكافأتي. والعكس صحيح، إذا كان غلب على ظني أن عفوي عنه يفسده فأرعن صار فأنا لا أشجعه ولا أبدا أعفو عنه. أبدا أعفو عنه، ما بعفو عنه أبدا. قاعدة ذهبية. الله